ليش احنا غاليين بهالفيديو. Pictures up! Pictures up. Let's roll sound. Rolling. Sound speed. Camera speed. And action. واحد من أكثر الأسئلة اللي تنسأل من قبل الناس أو العملاء لما يجون يشوفون الأعمال المصورة، سواء إذا كانت إعلانات تجارية أو برامج تلفزيونية أو مسلسلات أو حتى أفلام روائية طويلة أو قصيرة، ليش التكلفة غالية؟ أنا راح أجاوب، ولكن إجابتي راح تكون مختلفة عن باقي الإجابات. إجابتي هي محاولة لإيضاح بعض الأمور أو بعض المواضيع اللي فيها لبس من قبل العملاء والناس، لعل وعسى أن هذا التوضيح يكفل خلينا نقول الإجابة على هذا السؤال الكبير. أغلب المعلومات اللي راح أذكرها هي نتاج خبرتي الخاصة في مجال الإعلانات التجارية والأفلام القصيرة. هذه المعلومات نقدر ناخذها ونطبقها على الأعمال الأخرى مثل البرامج التلفزيونية والمسلسلات والأفلام الروائية الطويلة أو القصيرة، مع العلم باعتقادي الشخصي أن الإعلانات التجارية تعتبر نوعا ما أقل تكلفة بالنسبة حق الأمثال اللي تو ذكرتها. فراح نبدي رحلة حول أغلب التعليقات اللي يذكرها العملاء واللي تكررت على مسامعنا، وهذه محاولة بسيطة لتوضيح أو الإجابة على هذه التعليقات. أول تعليق دائما يكون هي دقيقة، فليش تكلفتها جدا عالية؟ في حقيقة الأمر أن الناتج النهائي للإعلان فعلا دقيقة، لكن هذه الدقيقة احتاجت مني ممكن يوم أو أسبوع أو شهر أو حتى سنة عشان أوصل حق هذا الناتج اللي هو دقيقة. هي قد تكون دقيقة، ولكن أنا ممكن احتجت إني أسافر من الكويت إلى لبنان أو إلى تركيا حتى أصور. هي ممكن تكون دقيقة، لكن أنا ممكن احتجت إلى 2 إلى 3 أيام علشان أصور. هي ممكن تكون دقيقة، لكن أنا أحتاج إلى 3 أيام عشان أسوي إديتنج حق الفوتج. هي ممكن تكون دقيقة، لكن احتاجت إلى شهر من التحضير. هي مو دقيقة. فهذا اللي كنت بوصله، أتمنى أنها وصلت. التعليق الثاني دائما نسمع أن ترى الموضوع مو صعب وجدا بسيط، هي كاميرا وضغطة زر. في حقيقة الأمر هي مو ضغطة زر، هي ضغطة زرين. أنا ما شلون نسيتوا هالشيء، إحنا نبطل الكاميرا بعدين نسوي ريكورد. هي مو ضغطة زر، هي ضغطة زرين. ترى قاعد استعبط، ما أدري إذا استوعبتوا ولا لا. هذه واحدة من التعليقات اللي أنا أعتقد أن هي الأمانة مهينة، لأن فيها نوعا ما تقليل من شأن هذه المهنة أو هذه الحرفة. هو شيء أنا كنت أسمع من وأنا صغيرة، وكنت أعتقد أنه إذا كبرت راح تخف، بس ما ليش ما خفت ما ليش. فهي مو ضغطة زر الأمانة، هي نتاج عمل وخبرة وعمل شاق، من سنين ومن أيام طويلة فيها الناس تعلموا ووصلوا حق مهارة جدا جميلة، وبالتالي كل واحد فيهم متميز عن آخر، سواء كان مخرج ولا كاتب ولا مصور ولا حتى مونتير. فاليوم راح أخذكم في رحلة هم ثانية حلوة حول مراحل إنتاج العمل أو الإعلان التجاري. لإنتاج أي عمل تصويري في 3 مراحل مشهورة، هي مرحلة ما قبل الإنتاج ومرحلة الإنتاج ومرحلة ما بعد الإنتاج. مرحلة ما قبل الإنتاج هي لما العميل يجي حق الإيجنسي في نفس الأوقات اللي إحنا معتادين عليها في السنة، اللي هي فبراير وقبل رمضان، ويصير فيكم نبي إعلان قوي عجيب يطق يضرب والكل يحبه. وفي كل سنة لازم نسوي شيء غير وأقوى وأجمل والكل يحبه. فلما أنت تيجي كعميل وتبي هذه الفكرة، الإيجنسي راح تبدي تفكر وتحاول تسوي شيء مختلف ومغاير عن باقي الشركات اللي موجودة، وأكثر من 10 عملاء قاعد يطلبون نفس الطلب. هذه المرحلة تتطلب جهد ذهني ونفسي وهم فني، لأنك أنت لازم تروح تبحث حول الموضوع اللي أنت انطلبت تسوي عنه إعلان، ومعناته لازم تشوف وايد إعلانات تسوت مثلا على نفس الموضوع وتحاول تشوف وتبلور فكرة جديدة، وهذا يحتاج إلى وقت وإلى جهد وإلى مهارة وإلى خبرة. وفي شغلة الناس ما تدري عنها، إن لما نسوي إعلانات غالبا إحنا نحضر لها في أوقات جدا مبكرة. أنا كنت توني مسلمة إعلان رمضان وداشة توني شهر رمضان، فجأة لازم أفكر الحين حق إعلان العيد الوطني حق فبراير. أنتم كلكم تستحضرون المشاعر الوطنية حيل في شهر فبراير، أنا من رمضان من شعبان أنا قاعد وطنية ناهيك عن رمضان اللي أحس فيه قبلكم كلكم، أنا من محرم أحس برمضان فبعد ما نخلص من إيجاد الفكرة وطريقة التصوير، نبدي الحين حق مرحلة الإنتاج، واللي فيها نروح نلاقي الناس اللي تحول هذه الفكرة إلى عمل واقعي. هذه المرحلة اللي الكل يعتقد إن هي ضغطة زر، واليوم راح أوضح لكم هي مو بس ضغطة زر. ليش أنا أشوف إن هذه المرحلة صعبة؟ لأن هذه المرحلة هي تحدد نوعا ما سعر الميزانية بشكل عام. شلون؟ احنا دائما لما نحاول نقلل من التكلفة المادية نحاول نخلي التصوير بمدة قصيرة زمنية. ليش؟ لأن هذه المدة الزمنية القصيرة فيها تأجير معدات، أجور الممثلين، أجور طاقم العمل، أجور مواقع التصوير، وأي شيء متعلق في التصوير. ففي أجور معينة حق هذا اليوم. أي يوم زيادة معناته إن زيادة في الأجور وفي التكلفة المادية. No God! No God, please no! No! فاحنا نحاول كثر ما نقدر ان احنا نختصر ونحاول ان احنا نسوي كل شيء في وقت قصير
توفيرا للتكلفة. ولهذا السبب نلاقي ان وايد من طاقم العمل يعيش تحت ضغط نفسي هائل. هذا الضغط النفسي بسبب ان انا محدود في وقت ومدة زمنية معينة وقصيرة، وانا لازم خلال هذه المدة اني انا اسوي بالضبط اللي خططت له بطريقة جدا مثالية، ولازم كل شيء يمشي في سلاسة ومرونة وبدون وجود اي صعوبات. ايه صعوبات ايه. واحد من زملائي قال لي جملة: فيلم سيت wasn't meant to run smoothly. وفعليا دائما يقول لك انت طول ما انت موجود في موقع التصوير انت قاعد تسوي حل المشكلات، دائما في مشكلة، لدرجة ان اذا ما صار في مشكلة في يوم التصوير انا شخصيا اخاف، يعني يصير فيني ليش ما كسر شيء، ماكو شيء اخترب، لا، لان هذا معناته ان في بلوة كبيرة راح تصير. عندك ضغط نفسي آخر من قبل الناس اللي واقفين فوق راسك ويطلعون كل حركة تسويها إذا كنت أنت مصور، سواء عميل سواء ايجنسي سواء المخرج، لما يشوف أنت كل حركة قاعد تسويها وهل فعلا قاعد تجيب الصورة اللي هم كلهم قاعد يفكرون فيها. بجانب الجهد الذهني والجهد الفني عندك الجهد الجسدي، لأنه يوم جدا شاق راح تشتغل فيه يمكن أكثر من 8 ساعات. ممكن تبلش التصوير من الساعة 5 أو 4 الفجر وممكن ما تنتهي إلا ثاني يوم اللي نفس الساعة اللي هي 3 الفجر. ممكن تشتغل تحت الشمس وممكن تشتغل تحت الغبار وممكن تشتغل يعني بالرطوبة. بعد تصوير الإعلان نوصل حق مرحلة ما بعد الإنتاج، وهي المرحلة اللي نكون فيها نلون الفوتج أو نركب ونقصقص المقاطع التصويرية، نضيف المقاطع الموسيقية إلى آخره، وبعدها نطلع في المنتج النهائي. فمثل ما شفنا هي عملية جدا كبيرة تتضمن طاقم عمل كبير، تتضمن أكثر من إنسان علشان يروح ويسوي هذا العمل. بعد تعليق هي ضغطة زر، دائما يكون في تعليق، ما تحتاج هذا العدد الهائل من طاقم العمل علشان تسوي هذا الإعلان لأنه هو جدا بسيط. الجواب على هذا التعليق هو جواب للأمانة. في ناس ما عندهم مشكلة إنه يشتغلون بروحهم وينتجون لك فيديو إعلاني، ولكن في ناس تحتاج أنها تشتغل ضمن طاقم عمل على حسب المحتوى اللي قاعدين يصورونه. فعلى سبيل المثال أنا حاليا ما أقدر أصور ستيدي كام لأن أنا ما عندي هذه الخبرة، فأحتاج إلى شخص يصور بالنيابة عني حق مشاهد معينة لإعلان معين أو لمسلسل معين. أحيانا العميل يعتقد أن الميزانية هي عبارة عن مجمل مصاريف وتكاليف أجور العاملين، ولكن في حقيقة الأمر في أجور أخرى تروح على وايد أشياء مهمة. على سبيل المثال الحصر عندنا المعدات، والمعدات أجورها جدا غالية، وهذا بسبب أن المعدات تكون جدا احترافية ومصنوعة من جودة جدا عالية، لأن مثل ما ذكرت في فيديوهات سابقة أن إحنا نصور في ظروف متغيرة وقد تكون قاسية. بجانب المعدات عندنا مواقع التصوير، مواقع التصوير تكلف وايد. عندنا هم الأدوات المستخدمة في التصوير من ناحية البروبس أو الديكوريشن أو الأزياء، هذه كلها تكلف. هم اليوم إذا يبقى طاقم عمل من الخارج، هذا معناته أن أنا لازم أتكفل في مصروفاتهم من حيث تذاكر سفر، محل الإقامة، مواصلات، وهم أكلهم. وعلى طار الأكل، في وايد ناس ما تدري إن من ضمن التكاليف إنك أنت لازم توفر أكل طاقم العمل، لأن إحنا مثل ما قلت نشتغل جهد جسدي ولساعات طويلة، فأقل شيء ممكن تقدمه لي إنك تعطيني وتوفر لي وجبة الغذاء، لأنك إذا ما وفرتها لي راح أصير وحش. فهذه بعض الأشياء اللي كان ودي إني أنا أوضحها وأشيل اللبس عنها، وأتمنى إن هذا الفيديو كان يعني نوعا ما محاولة لتوضيح ليش اليوم ممكن يكون التكلفة جدا عالية. احنا فعليا قاعدين نصنع عالم آخر وقاعدين نصوره، وبالتالي هو يحتاج إلى هذه المبالغ والتكاليف. في الختام ودي يعني أشدد وأكرر على نقطة جدا مهمة بالنسبة لي. الناس العاملين في هذا القطاع ناس يعني تعلموا بشق الأنفس. احنا بالكويت ما عندنا فيلم سكول ولا عندنا فيلم اندستري. أغلب الناس اللي أنا أعرفهم واللي يشتغلون في هذا القطاع بالكويت ناس تعلموا يعني إما من جيبهم الخاص راحوا برا وتعلموا، أو إن هم على قولتهم حفروا الصخر بيدهم، ولا زالوا كلهم في مرحلة تعلم، في كل يوم يبون يسوون شيء جديد ومختلف وجميل ورائع على مستوى عالمي. هذول الناس يبذلون جهد جسدي وذهني ويعيشون هما في ضغط نفسي، لأن لازم يطلعون أفكار جديدة اللي هي نفس المواضيع. فأنا أتمنى ان اقل شيء نقدر نسويه ان احنا نبادلهم الاحترام ونقدر الاعمال اللي هم يسوونها بدون تهميش او تقليل حق المهنة او الفن اللي هم قاعدين يشتغلون او يمارسونه. وبس اتمنى انكم استمتعتوا واستفدتوا ولو بالقليل.